المهم السلام عليكم اخوان وتحياتي لكم. وكنعزيو اليوم الناس ديال اسفي. احنا بالضبط اليوم راه دابا جينا لاسفي لان جينا نتضامنوا معهم، لانهم خوتنا وحبابنا. راه ما قدرناش نعسوا باش نجيو نشوفوا داك الشيء اللي واقع، هذه الكارثة وداك الشيء. ودابا حنا حدا الواد بالضبط، هذا هو اللي كيخرج من هنا. قال لك الباب الشعبة فين وقع المشكل كامل. هذا الواد هذا هنا، وريهم واحد اللقطات. وريهم. شي. راه كامل وريهم. راه كامل، قال لك راه كامل. شي عاود لينا خويا علي، هذا راه من الناس اللي كانوا كينقذوا الناس، كان لابس combine والعباد، راه لبس على قبل البرد والعباد. خويا علي راه باقي jeune تبارك الله، ومن الناس اللي كانوا يعتقوا، راه الناس ماتت بزاف. عاود لينا خويا علي شنو وقع بالضبط. خويا الفاجعة اخويا باش بدات بخويا بواحد القادوس كاين في المريصه، سدتو واحد الشركة اشغال مجهوله. ما عرفناش على الاشغال شنو هما اللي خلاوهم يسدوا القادوس باش تمشي تحبس. خويا من حبسوا خويا هذاك القادوس تما خويا، الماء راه فاض فاض فاض، طلع للسور، السور طاح هنايا، الماء ولا كيطلع من هنا للناس. نقز من هنا ولا خرج من تحت؟ خرج من هنا وخرج وهو قول لي من هنا يعني. خل- كان طالع شحال من متر هنا؟ راه شي 4 متر ولا 3. وريهم ولا شحال اكثر اكثر. هو شي راه صورنا من المدينة. باقي الماء. شي 4 متر ولا 3 من الماء. يعني من هنا كان يعني راه بزاف اصاحبي هادشي. الماء خويا دخل المدينه القديمه، المدينة القديمة كنعرفها. عارف. حنايا. المدينة باب سفليه. الشعبان داخل كيف سفليه. كان. سفليه جا الناس بغتة، هادشي جا الناس بغتة، الناس كانوا فهمتيني، كاين اللي كان كيبيع، كاين اللي كان كيشري، كل واش كان كيدير، كاين اللي كان دابا انت كيتغدى. ملي كنتي كتعتقل الناس، كيفاش جاتك هاد القضيه؟ عمرك عشتي هادشي؟ انا ما عمرني عشت هادشي الصراحه، انا هادشي فهمتيني واجب واجب واجب. لا، كيفاش حسيتي انك تهز واحد ميات وتخرجوا وتعطيه؟ خويا ما كنتش كنفكر اخويا ديك الساعه، فهمتيني، كنفكر في الناس، خصني نخرجهم، خصني نعتق الناس. ماتت الناس بزاف. الناس بزاف، راه كاينه دابا شي 46 حاله، دابا ما 47 حاله، ناس بزاف. انا لله وانا راجعون. خوتي، بعد هذوك الناس كنقول لهم بركة في روسكم. وصراحة هادشي درنا في الخاطر قسما بالله العظيم. هنا فين كتعرف واحد القضيه، هنا خاص الانسان يعرف يصوت على من غيصوت وعلى من يعطي صوته. وهاد الناس ديال المجلس البلدي ديال مدينة اسفي خاص يعطوا لهاد المدينة حقها. وثاني حاجة خوتي، راه مدينة واقف بها الزمان، راه حشوم وعيب وعار ما تاخذش حقها. هادشي باش يولي يوقع في دولة اسلاميه، وتشوفوا هادشي في مدن اللي ساحليه وتوقع في هادشي، حشومه. وهادشي مازال غدا عاوتاني. يدل على ان البنية التحتية في اسفي ما كايناش مش في نهائيا. اسفي، راه المغرب كامل. ما كاين اخويا، اسفي مهمش. كاين كما قلتي ترى واقف بزاف. كاين نشرات انذاريه كيقول لك غدا وبعد غدا. أكثر من هادشي. راه ديال المشكله، راه حنا ديال دابا المشكله. حنا دابا كنطالبوا من الوقاية المدنية كنتمناو يديروا تجيب لازم- زودياكات وتجيب اسعافات وتجيب ناس ذكر ديال واحد الوقاية القضية. المدنية. هاد الدري هذا راه ولد مدنية. اسفي، حتى هو من الناس المتضررين ماديا حاليا، بلا ما خويا، هو مسكين ما بقاش الله، مسوق هاني لهذاك الشيء اللي ماشي مشات ليه. مشكل، شحال مشات لك ماشي اخويا ديال السلعة؟ ماشي مشكل، شي 12 مليون تقريبا ديال الفخار اللي مشات. شي 12 مليون ديال الفخار، وكنت جيت عنده وكاين اللي ودرتو مشات كثار، اشهار كاين اللي في مشات الصيف. كاين ياك اللي عرفتي مشات كيفاش جيت درتو اشهار في الصيف وهادشي ديال الفخار وهادشي. هو مسكين تا هو مشاو ليه، ورغم ذلك قال لك شوف خويا، قال لك بقاو فيا الناس اللي ماتوا، اما الفلوس راه كتعوض. هاي هذا مول ماشي الذهب، عاود لنا مشكلة. القصة ديال مول الذهب. مول الذهب عنده واحد الباب كيتسد بالضوء هذاك Électrique. Électrique. ملي شاف هذوك السيول جايين سد عليه هو، سد الباب على الناس اللي عنده، مع هربوا عنده الناس وصافي قطعوا الضوء، بغى يطلع غير هذاك. يطلع باش يحل على الناس. باش يحل. ماتوا تسعود الناس توفى في حانوت واحد. الله يجبدوهم. حانوت واحد. حانوت واحد. الله يرحمهم والله يوسع عليهم. بزاف ديال الناس جبدنا، ترى بزاف شوف ديال انا الناس. فراسك واحد القضية، هادشي ما عمري عشت في حياتي، عندي 36 سنة. انا ما عمر واش عمري قلت؟ عشت. انا ما عمري عشت. شي هادشي بان لي بحال شي فيلم ديال تيتانيك، ديك ال bateau ودابا كنت كيغرق بالواحد بالواحد. دابا ملي غندخلوك المدينة غتصدم. مازال. المهم غتصدم. خليكم معنا. خليكم معنا خوتي. الفيديو الثاني وغتشوف.